لا مش لازم. بجد؟ مش لازم. هتلعبي مع مين يا ليه؟ هتلعبي مع مين؟ يلا روح. ازيكم اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. يلا يا مين؟ ايه ده حلو المكان؟ كبير بس مش كبير قوي على فكره، بس حلو، بس حلو قوي. حلو قوي. لا هما دخلوا قدام. تعالي بيلعبوا اصلا، مش بيستخبى. والله لقيت فيها في مكان. يلا يلا بجد؟ لبس ظابط؟ البحر بتاعي. بتعمل ايه؟ يا ولا ليان بتعملي ايه؟ بتعملوا ايه؟ والله هو مش بس بتعمل انت ساجنها ليه يا ايه؟ حبست. يلا تعال. يلا يلا ماما تعالي.
كده. انتي ذوقي نفسك. مش انت بتعرف ترسم كده برضو؟ ممكن جاي الاول عشان عندي سيادة كده. هو انا كبرت هو عايز يرسم على وش او حاجة. بس الحقيقة دلوقتي مش متوفر عندي ورق. انا عايز اقولك ان هو اول ما دخل ولقى الروم دي راح جاي داخل عليها على طول. مش عارفه هما بيلعبوا ايه بس هي اللعبه كبيره. ادم واحده واحده. ايه ده في ايه؟ باي. احلى كيتي. الجليتر الجميل شفتي بقى؟ خلي لك وشك بيلمع.
هي عايزه ترسم ايه يا ليلى؟ نمله. ايه النمله دي؟ هي حقيقه عايزه نمله؟ اه هي نمله اصلا صغيره. اعمل كده. طب اقلعي الفستان خلي بصي روحي لطنطيني خليها تعالى لك الفستان ده بقى تعالى بصي الفستان. هتعمل ايه؟ لو عايزه ماشي البس طب اشربه يلا.